السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي خواتاتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاع اليوم. هاد la vidéo ان شاء الله صورتها لكم par rapport la vidéo الاخرانية اللي صورتها في ساحة الشهداء، وكنت حطيت لكم في اول la vidéo واحد الديكورات وكامل سقسيتوني عليهم، بعثوا لي بزاف عليهم شحال les prix على ما قلتيلناش ومنا ومنا. عاودت رحت خصيصا للطابله هذيك اللي جاية في ساحة الشهداء bien sûr، هاولي كيما راكم تشوفوا صورت لكم حتى من الطابله باش كي تروحوا لتما ما تغلطوش. هاوليك خونا بلال، شوفوه مليح بالبنات باش ما تغلطوش، parce que بزاف طوابل راهم حاطين نفس النوع تاع الديكورات، لكن les prix عنده وعند الاخرين راهو ماشي كيف كيف البنات، راهو داير des prix ناقصين على طوابل الاخرين هكذا. donc كي تلحقوا ساحة شهداء جامع كتشاوه، شفتوا القواس تاع زنيقه العرايس كاين على اليمنى وعلى اليسرى، نتوما روحوا في الوسط في الطريق ما تدخلوش على القواس. المهم جهة القواس اللي على اليسرى، ان شاء الله برك عرفت نفهمكم، جهة القواس اللي على اليسرى لكن خارج القواس، فهمتوا؟ في الوسط في الطريق راكم تلقاو هذيك الخيمة ديالو جاية باللون orange. donc نخليكم تشوفوا كلش بالاسعار، خليت لكم الانستغرام ديالو في الاول وخليت لكم numéro التليفون، هاوليك نخليكم باش تشوفوا كامل الاسعار كيما هادو ما راهو يوري فيهم، داروا 180 الف. هيا فرجه ممتعة البنات، الى الفيديو القادم ان شاء الله. بخاره، وري لي هذاك بخاره، هذا ماشي فاهم، هذا مبخره البنات. هنا تحطوا البخور ديالكم voilà، كامل 180 ياك. هذا تشعل فيه الضوء هكذايا ربي. هذا ثاني شوفوا، ها وليك ثاني فيه الهلال وكامل، وهذاك ثاني اللي منه كيف كيف. هذاك كيف كيف نفس الشيء voilà، داروا 180 البنات. كاين ثاني هكذا، هذا يا 130. 130 هذا الصغير شوية 130. كاين ثاني هكذا يا 130 voilà. هاوليك شوفوا البنات، كاين هادو les petites décorations تحطوهم فوق الطابله يشعلوا كامل، هاد les modèles كامل يشعلوا، شوفوا هكذايا كامل يشعلوا. هاوليك تشعليها منا هكذايا، هاوليك عرفتوا. المهم انا ما عرفت لهاش. اها كاين هاد النوع، شوفوا كامل راهم يبيعوا فيهم في ساحة هذا ب 20000، هو راه يبيع فيهم 15000. هاوليك شتو كاين النجمة، كاين الهلال، فيهم بزاف les motifs البنات. ها كاين هكذا مسجد، فيهم بزاف، كاين هكذا voilà. هادوما كامل راهم عنده 15000، راني وريت لكم وراها باش ما تتغلطوش البنات. كاين بزاف لهم حاطين كيما هو. كاين هكذا يا حباباتي، شوفوا le modèle هذايا فيه 4 pièces، هاوليك كيما راكم تشوفوا فيه 5 pièces plutôt، parce que فيها le plateau، فيها هكذا 4 بياسات من فوقها. هاد le modèle دار 230000، 230 230. عندك فيها les couleurs؟ فيها على حسب les couleurs تاعها. فيها le blanc، فيها le beige، le gris. ما ناش الخدمة حبسناها. هامليك. وهكذايا تاع deux pièces شحال داروا؟ 170000. 170000 هكا تاع deux pièces. كانت 180. انا حنوريكم شوية les modèles تاع المبخرات البنات. هاوليك شوفوا كاين الموديل هذا كامل، les modèles هادو ما جدد. شوفوا هذه تجي هكذايا، شحال دارت هذه؟ هذه 170. 170000. هكذا ثاني فيها les couleurs، فيها الكحله وفيها شوفوا هذه 200، هذه 170، هذه 200. هذه 200000. هاي اللي كيفاش تجي، شوفوا فيها الكحله وفيها البيضاء. قولي هذا الموديل تاع الجامع هذا ثاني شحال؟ 320. هذا 320 électrique هذه. électrique. هذه électrique، نشوفوا فيها ال doré وفيها l'argenté voilà. هذه ثاني شابه، هذه جديدة. هذه ثاني موديل جديد. هذه شحال دارت؟ 200000 هذه. 200000. ورينا تشوف الكحله ديالها شابه، البيضاء روعه. شوفوا البيضاء ديالها شحال شابه البنات، شوفوا الكحله les couleurs روعه. فيها ثاني البوردو. 200000 هذا فيه 3 على 3. قلنا 200000 هذه ياك. 200000. كاينه ثاني هكذا 180000 voilà. كاين ثاني هكذا 150000. هذه électrique ثاني؟ non هذه ب charbon، هذه charbon من تحت هذه وتشعل فيها الضوء. هذه ثاني 150. شوفوا هاي كيف جاية، وكاينه هكذا هذه ثاني 150 ياك. هذه هذه ثاني 150. شوف ستير على صغيرة يا اخو. هذه ثاني électrique البنات 150000، parce que كاين بزاف اللي يحوسوا électrique. هي هاي ليك هذه 200000. هاوليك كيف كيف électrique، تشوفوا فيها الخيط électrique. هامليك مبخرات électrique. كاين ثاني هذا الموديل، هذا شحال دار؟ هذا 130. هذا دار 130000. دوكا لحقنا الكريستال. هايا انا خلاص لي هذاك الله، خلاص لي والله ما لا بالك حتى الغدوه. هذا ما ديك ال bougies. voilà عاملين كل وحده وال prix تاعها. وري لي هادو. 150 الحاجة هذه. قولي هذه. 180. هذه 180,000. وهذه؟ هذه 300 كبيرة كاع. خلاص ما طلعليش. هذه شحال قلنا؟ هذه 300. 300,000. c'est du cristal البنات. كاينه هذه. كاين هكذا كاين شابه 180,000. هذيك وكاينه الكبيرة عليها. هذه 200,000. 200,000 الكبيرة عليها. شابين des modèles تاع هذا العام تحفة. وهذه كبيرة كامل 220,000. voilà. وهذا بنيفل 130. هامليك هنايا هام قراب. هادوما 130,000 اللي سقسيتوني عليهم. كاين ثاني هاد الموديل تاع المبخره. تاع البخور هذا. فيه البخور هذا. هادوما les boîtes تاع البخور. هادوما شحال داروا؟ كاينه 80 70 80 90. على حسب كبيرة ولا صغيرة. ايوا كاين صغيرة moyenne والكبيرة. هذه هذه 150. هذه 150 البنات. هذه تاع رقيقه. هاي ليك فيها الكحله 220 وفيها البيضة. هذا ال chalumeau 150,000. شوفوا ما شاء الله. هكذا ثاني 150 البنات. انا عطيتكم كل شيء ب les détails هكذا باش كي تجوا روحوا direct عنده. راني وريت لكم في اول الفيديو وراهو وريت لكم بلال هكذا 110,000. هذه الصغيرة. صغيرة عليها. كاين هذه 100,000. هكذا ثاني 100,000. هذه chandelle و manteau بخار. d'accord. هذه تقدروا تحطوا فيها الشمعة وتقدروا ديروها مع هذو ثاني chandelle و manteau بخار. d'accord. علاش فهمتوا البنات. هذو ما تاع كريستال كامل تقدروا تحطوا فيهم الشمعة. يعني voilà تنحوا لهم la partie هكذا تحطوا فيهم الشمعة ولا ديروا فيها مبخره. كاين هكذا البنات. شوفوا الهلال هذا يشعل كامل بالضوء. شحال قلنا؟ 250. 250,000. ها هذيك 250. 250,000. 50,000. les calendriers هكذا البنات. شوفوا ب les cubes هكذا يجوا blanc بال doré ثاني شابين. vraiment décoration خرجوا روعه. داروا 150,000. شوفوا البنات هذه تاع حان وقت الافطار. هاولي كي يأذن المغرب صوني لهم بلا ما تقعدي تعيطي لهم تكوني عيانه مع الطياب وكامل. صوني لهم برك هكذا. داروا 70,000. هادو تاع les fondants عنده كامل الانواع فيهم. شوفوا كامل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كاين تاع القارص، كاين تاع كامل. روعه. شوفوا شوفوا كاين كراميل. شوفوا شابين. شحال داروا هادو تاع les fondants؟ شحال؟ 180. اخويا بلال شحال داروا؟ ما شاء الله. صباح شحال قلت لك هذيك تاع هادو كامل داروا 10,000 الحبة البنات. ها يبيع لكم بالحبه وكل وحده تدي شحال سحقت. عنده ثاني les bougies هادوما. شحال داروا؟ 25,000 paquet. وهذا هكا هذا 50,000. 50,000 تاع le cœur. و les bougies هادوما هكذا électriques 15,000. هذه 10,000. والصغيرة voilà هكذا 15 وهكذا 10 صغيرة عليها شحال. voilà jaune و multicouleur. هذا ال rideau البنات فيه 3 مترات على 3 مترات. rideau بالضوء هكذا حباباتي 3 مترات على 3 مترات. قال لكم يجوا فيه les couleurs، كان يجي صفر، كان يجي ابيض، وكاين اللي فيه بزاف الالوان. هذا دار 200,000. وكاين هكذا يجي فيه هكذا، يعني خايفة نصور الناس برك. هكذا يجي فيه نجوم والهلال وكامل. هذا دار 230 230,000. les modèles de guirlandes البنات من هنايا. شوفوا هادو كامل les modèles ب 60,000. عنده هكذا، عنده هكذا. شوفوا راهو يبيع باسعار ما شاء الله. راهم حاطين بزاف طوابل بصح هو راهو داير des prix ربي يباركها البنات كامل. شوفوا هادو ما ب 60,000. هاوليك. وكاين هكذايا ب 70,000. voilà هاد le modèle ب 70. دوك تجيب لك البنات 250,000. هدايا يجوا ثاني فيه ثلاثة 250، وهذا اللي وريت لكم منايا 450. voilà عندنا ال vase هذا منا البنات. شحال دار؟ شحال دار ال vase؟ 150,000. le bouquet دار 120، وهذيك اللي قدامو c'est une veilleuse البنات دار 250. فيها 3 positions، فيها 3 positions. هادوما les boules de neige البنات داروا 180,000. باش ما تكونش بلاصة. هاوليك boules de neige 180. ها فيهم les modèles كي تجوا تزيدوا تشوفوا. كاين ثاني هذه 170. 170 هذه دارت 170,000. فيها les couleurs. Plateau miroir هكذا البنات دار 220,000. Porte-bijoux هكذا دارت 150,000. هاي جات الضوء اخيرا. Voilà voilà. كاين ثاني هادوما العائلة 170,000. كاين ثاني les coffres bijoux هكذا البنات تاع بالمرايات زجاج الصغيرة شحال؟ 170 هذا 250 هذا 300. Voilà 170 250 c'est ça و 300. Voilà سكريه هكذا البنات 130 تجي هكذا بالمغرفه ديالها. هادو مثلا 130 هادو هادو ثاني 130 هكذا بالمغارف تاعهم. شفتها بالمغارف تاعها وهكذا. هذيك 130 تاع porte-pinceau. Porte-pinceau 130,000. هكذا داروا 370,000 في ثلاثة البنات. 370,000. 100 120 80,000 هادو ما par pièce. و100,000 120,000. هاولي كيفاش يجوا شتا en cristal ياك. عنده ثاني les cadres هكذا البنات، شوفوا شحال les cadres هكذا شحال داروا؟ 180 180,000. فيهم à peu près هادوما فيهم 30 sur 40 هكذا باش يكون على بالكم. كاين هذا الدواء، كاين هكذايا 35 35,000 les faux livres 50,000 les cadres هاوليكم مازال عندهم. Voilà بهذا راني لبيت لكم الطلب ديالكم البنات، واني صورت لكم الطابله اللي قلت لكم عليها. المهم باش تزيدوا تعرفوها عاودوا ولوا الاول la vidéo. وهذا ما كان، تهلاو لي في روحتكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.